بالنسبة لل liste، نتعدى لل liste، c'est bon. راد بوشنيب. عندي رأي. محمود غربال. زين الدين ساسي. كريم العابد. ريان نصراوي. غيث الوهابي. ياسين الدريدي. سامي شوشان. وائل دربالي. مالك المهري. شام الجبالي. بشير يعقوب. آدم قرب. جبريل عثمان. محمد الضاوي. يوسف سنانة. وراقي العوضي. هذه الليستة نتاع 21. هذوما liste كاملة. قدامهم liste كاملة. Voilà, liste complète. Bien sûr مش باش يكونوا complet ال groupe، باش يكونوا amoindris pour plusieurs raisons، معناها فما لاعبين مش يكونوا موجودين معانا، ماناش نكونوا 21. عندنا deux matchs amicaux في تونس ان شاء الله le 12 مع الاولمبي الباجي و le 15 مع بن قردان، ومن بعد le 16 نعملوا départ نمشيو لارجنتين. On aura 4 entraînements غاديك قبل اول ماتش le 22 مع l'Angleterre ان شاء الله. Programme complet نتاع خليها باهي. نقول لك حكيت معاه انا sur le plan personnel، انا بيدي تكلمت انا في التليفون، وهو يحب يجي ويحب يكون موجود. بعد فما des détails اللي حكيتهم انا وياه، c'est normal ما نجمش نقولهم. فما هو il est en prêt وباش يرجع لمانشستر و il va être retenu في مانشستر pour la saison prochaine، باش يكون مع مانشستر يونايتد. وفما un programme اللي باش يتبعه، قلت لي انت هو repos، فما un programme باش يتبعه من اليوم، ومن بعد فما stage تاع l'équipe nationale، وفما la reprise des entraînements في مانشستر يونايتد اللي باش تكون le 28 juin. Donc par rapport لل club نتاعو و par rapport لل saison future ما كانش ممكن كون يكون معنا. ما نحكيش على هو على كلام لاعب، bien sûr plan personnel راهو حاب يجي ويكون متواجد معنا، هذا c'est une certitude. وانا حكيت معاه وال fédération حكيت معاه قبلي انا، وتعرفوه معناها يظل تعرفوه معناها l'état d'esprit نتاعو، بالعربي يحب الكره ويحب il veut être là, il veut représenter تونس ويحب يكون موجود في ال Coupe du Monde. Malheureusement انا بالنسبة لي انا مش باش نقول c'est un coup dur، mais atout نقص لنا في ال Coupe du Monde هذا، خاطر حنبع à part ce qu'il peut apporter sur le plan كورة معناها ولا techniquement ولا tactiquement. انا j'espérais كانو présence نتاعو باش تعطينا حاجات اخرين hors terrain، معناها il a de la personnalité، عنده expérience، لاعب Coupe du Monde مع ال A، معناها باش يجي في Coupe du Monde junior. C'est un joueur اللي عنده du caractère اللي ممكن نحن الناحية هذه لازم نخدموا عليها، malheureusement مش يكون موجود. بالنسبة لعزيز عبيد ما فماش ال club نتاعو عيط له ما تعيطلوش وخليه ما تخليش، non c'est un choix qui a été fait par rapport les joueurs اللي موجودين. تعرف معناها اول حاجة بديت بها قلت لك راهو par rapport للناس مشات Coupe d'Afrique 26 فما خمسة باش يتنحاو. Plus الملاعبيه اللي باش يجيو جدد، donc حتى نحكي الفيفا معناها كي تنقص des jeunes في العمر هذا 20 سنه، ناس لعبت Coupe d'Afrique تحرمهم من Coupe du monde، Coupe du monde senior معناها نمشيو 26 و Coupe du monde junior U20 نمشيو كان 21 ملاعب. Le choix était fait par انا en premier lieu وال staff اللي معايا par rapport للي باش نعملوه في ال Coupe du monde، les adversaires، le plan de jeu وال profil نتاع الملاعبين، le profil des joueurs اللي موجودين. ما نحبش ندخل في مقارنات على الموجودين، ما نحبش نقول لك عزيز عبيد par rapport X ولا Y ولا Z اللي موجودين في ال liste، mais c'est un profil de joueur، c'est اللي ريتو انا في ال stage الاخراني من اللي كانوا موجودين معايا. C'est un choix صعيب، c'est un joueur talentueux اللي عنده potentiel، mais c'est comme ça، c'est des choix. كيف كيف معناها دخلنا en contact، وانا مشيت لايطاليا زاد تفرجت في ماتش نتاع بريمافيرا نابولي وسامدوريا، كنت حاضر فيه pour معناها على بلال الساحلي اللي يلعب في نابولي في البريمافيرا. Et encore une fois، كيما حنبعل، نابولي ما حبوش يسيبوا الملاعب، قالوا hors de question يسيبوه خاطر l'équipe نتاعو عندها des matchs de championnat وما حبوش يسيبوا الملاعب. وقت الفيفا تحط لك compétition وعندك des stages و des matchs amicaux hors journée FIFA، ما عندكش لا ما عندك ما تعمل. C'est les clubs، ils sont en position de force. معناها اليوم مثلا نحن في ال liste هذه، كان ليون ولا سانت اتيان ولا برايتون يقول لك ما نعطيكش الملاعب، ما تنجمش تاخذ. هذاك هو، يعني قلت لك عملت ستاجات، شطر الملاعبيه ما جاوش معناها stage الاخراني خاطر les clubs ما يحبوش. Après اليوم احنا من واجبنا اكثر حاجة نجم نعملوها on doit s'adapter، نتاقلموا على الوضع، نتاقلموا مع الموجود، نحاولوا نلقاو la meilleure formule possible اللي باش نكونوا متواجدين بها في الثلاثة ماتشات هذوما. هذا هو النجم نعملوا. تقصير لا، مستحيل، معناها تقصير مش باش نقصر، معناها faire le maximum، que ce soit انا ولا staff ولا اللاعبيه، باش نعطيو la meilleure image possible. بعد جيت في وضع صعيب، في وقت صعيب، في mission صعيبه، هذا c'est un risque à prendre بالنسبة للمدرب. معناها تعديت بوضعيات صعاب اخرين في les passages نتاعي، باش ناخذ ال risque هذايا وباش نحاولوا نعملوا du mieux possible. Honnêtement معناها في poule اخرى، كان جينا في poule اخرى نقول لك objectif deuxième tour مثلا، نحي poule نتاع حتى poule راهو ايطاليا والبرازيل، معناها كان جينا في بلاصة نيجيريا نقول لك on a des chances باش نمشيو deuxième tour. في les poules الاخرين الكل on a des chances كبار باش نتعداو deuxième tour. في ال poule هذه c'est très ouvert، c'est très ouvert وكل شيء ممكن. Donc الحقيقة on va pas se mettre un objectif، mais باش نحاولوا نعملوا du mieux possible، باش نحاولوا ماناش باش نمشيو مهبطين يدينا، لا، باش نحاولوا نلعبوا les matchs بالواحد بالواحد. ماناش باش نقولوا مثلا on fait l'impasse على match l'Angleterre خاطر c'est l'adversaire القوي في ال poule، ونحاولوا نركزوا على ماتش العراق ومن بعد باش ناخذوا les matchs بالواحد بالواحد ونحاولوا نوريو وجه باهي.